هو ليه لما بنعمل دايت المناطق اللي عاوزينها تخس مش بتخس والمناطق اللي مش عاوزينها تخس بتخس؟ بص يا سيدي، لو افترضنا منطقة البطن فيها 10 كيلو دهون وانت عاوزها تخس، منطقة الوجه اللي هي وشك يعني فيها 2 كيلو دهون اللي انت مش عاوزه يخس. رحت عامل دايت وخسيت 2 كيلو دهون، كيلو من بطنك وكيلو من وشك. هل الكيلو ده ال10 الزيادة في بطنك هيفرق في حاجة؟ أكيد لأ، ومش هتحس بتغيير كبير في البطن رغم إنها نزلت كيلو زيها زي الكيلو اللي نزل من وشك. بس الكيلو عبارة عن 10% من الزيادة اللي في بطنك فما عملش اختلاف، لكن الكيلو من وشك هو 50% من إجمالي الدهون اللي كانت في المنطقة دي فعملت فرق كبير في شكلك. فدايما كل مرة نعمل دايت بنلاقي أغلب جسمنا خس والمنطقة اللي بسببها عملنا الدايت ما خستش زيهم، فبنعتقد إنها مش بتخس أو مش هتخس ونقعد ندور على حلول تركز على المنطقة دي بس، وطبعا ما بنلاقيش في الآخر أي حلول، فبتتعقد ومش بتكمل رغم إنك بتكون خلاص قربت تخلص أغلب الدهون من باقي الجسم، وخلاص جسمك مش هيلاقي مصدر دهون تاني غير المناطق اللي فيها المشكلة، وهيبدأ مع الوقت ياخد منها دهون بكمية أكبر. يبقى الحل ايه يا كوتش؟ الحل يا سيدي انك تصبر وتكمل وتستمر في الدايت والرياضة لحد ما المنطقة دي يظهر عليها مع الوقت انها خست زيها زي غيرها. بس يا سيدي.